شايف؟ هلا هون نحن قاعدين نحو بيت اختي مشروع. شايف؟ شايف؟ اختك هون. شايف؟ يلا اطلع اطلع باص اطلع. شاف جراني نحن بالوسخات. مين شافها؟ شافنا الزلمة. الزلمة. وليش عم تكبي وسخ هون طيب؟ ما لقيت حاوية. ايه قديش اعطيك؟ اعطيني 500 انا بعطيك. هلا ممكن تعال. يلا خلص خلينا. سكري شباك يشغل بس البرانيات على السماعات.